واليوم كورنيش ديالى يم ابو جود المصلاوي. اللي راح يتوقع باكر اللعبة بين منتخبنا العراقي مع الفريق العماني، اللي راح يتوقع التوقع الصحيح راح يفوز ويانا هو وعائلته بقنبله هديه مقدمه من مطعم ابو الجود المصلاوي. يعني مثل هذا؟ مثل هذه. عين هاي القنبلة. تمام. هاي الجائزة اللي توقع نتيجة مباراة العراق وعمان الساعة 7 مساء. يجيب عائلته، يريد يجي ياخذها سفري، التوقع الصحيح. اخواننا الاعزاء، طبعا اكو ناس يحجون على مود الشكوك، الشكوك ما تصير بهاي الشغله. بطلاني بطل اقوى ابو لحم بعجينه، ريد اطلع على قولة بلانا الزيدي، والف عافية عيوني. بطلاني بطل، بطلاني بطل، مقابيل النافوره كورنيش، حياكم الله. واللي يجي من الطرف الزيدي الى خصم 20%. اطلع بطلاني بطل. وهذا رقم التوصيل.